بسم الله الرحمن الرحيم. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض محفظة رجالي هاند ميد من الجلد الطبيعي. زي ما احنا شايفين المحفظة فيها 6 جيوب من بره للكروت، ومن جوه فيها جيبين للفلوس. المحفظة شكلها شيك قوي وتصميمها جديد ومختلف عن المحافظ اللي عملناها مع بعض قبل كده. هشرح لكم المقاسات وازاي ركبنا الجيوب وكمان ازاي ركبنا الكبسونة. يلا نبدأ. هبدأ اجيب قطعة الجلد، وزي ما احنا شايفين انا على الظهر معلمة عليها كل اجزاء المحفظة. هنقصها دلوقتي مع بعض وهقول لكم المقاسات بالظبط. اول حاجة هبتدي اجيب المسطرة وهجيب الكتر وهبدأ بقى اقطع كل الاجزاء اللي انا معلماها. بالنسبة لتقطيع الجلد دي خطوة مهمة اوي لازم اخد بالي منها، يعني لازم التقطيع بتاعي يبقى مظبوط والكتر بتاعي يبقى حامي. زي ما احنا شايفين انا بحاول اظبط المسطرة كويس قوي قبل ما ابتدي اقطع بالكتر. عشان ما اطولش عليكم انا هقطع باقي الاجزاء بتاعة المحفظة وهرجع لكم تاني. يلا بقى نوضح مقاسات كل قطعة. القطعة الاولى دي مقاسها 20 في 10، والقطعة دي 8 في 8، والقطعة دي برضو زيها 8 في 8. القطعتين دول هيبقوا الجيبين بتوع المحفظة من جوه. القطعة دي مقاسها 10 في 6، ودي انا قصة منها 6 قطع كلهم نفس المقاس 10 في 6. الست جيوب دول هم دول اللي هركبهم في المحفظة من بره. هجيب بقى قطعة الجلد الكبيرة اللي هي مقاسها 20 في 10 وهقلبها على ظهرها، وهبتدي اغطي الظهر ده كله بالكلة علشان هبدأ ابطنها. يا ريت بس ناخد بالنا واحنا بنحط الكل على الجلد ان احنا نعملها كده واحدة واحدة وبالراحة عشان ما تجيش على وش الجلد. كده خلاص انا غطيتها كده كلها بالكلة. هبتدي بقى اجيب البطانة وهبتدي اثبت عليها قطعة الجلد كده بالراحة واحدة واحدة. هجيب بقى المقص وهبتدي اقص الزيادة كلها بتاعة البطانة. زي ما احنا شايفين كده خلاص انا بطنتها وقصيت كده كل الزيادات اللي كانت موجودة. بالنسبة بقى للجيبين اللي هما مقاسهم 8 في 8، انا عملت لهم كده دوران من حرف بس واحد منهم في الجيبين، كل جيب كده عملت فيه دوران. ده بيدي شكل حلو قوي في الجيوب من جوه لما اجي اركبها. الجيب ده اللي هو مقاسه 10 في 6، ده انا هخلي منه قطعتين بنفس الحجم زي ما هما، لكن الاربعة التانيين برضو اللي هما مقاسهم 10 في 6 زي ما احنا شايفين انا دخلت بس سنتي من جوه من اليمين ومن الشمال، بس مش من الجيب كله، يعني سبت سنتي من فوق وبعد كده دخلت بقى سنتي. وطبعا انا قصيت الاربع جيوب دول لان الاربع جيوب دول هم اللي هيبقوا من جوه، فانا قصيت ده عشان يسهل عليا موضوع الخياطه لما اجي اخيط ما اخيطش طبقات جلد كتير فوق بعض. هبتدي بقى اجيب برجل العلام وهفتحه على 4 مللي، يعني اقل من نص سنتي بحاجه بسيطه، وهبتدي بقى اعلم الدوران بتاع قطعه الجلد دي كلها. القطعه اللي انا بعلمها دلوقتي دي اللي هي مقاسها 20 في 10، هعلمها كده من الاربع حروف علشان التخريم والخياطه. بالنسبه للجيب ده اللي مقاسه 8 في 8 انا بس هعلم الحرفين دول علشان دول بس اللي هيتخيطوا.
والجيب التاني برضو زيه اللي هو نفس المقاس، هيتعلم برضو من الحرفين دول بس. بالنسبة بقى للجيوب اللي هي مقاسها 10 في 6، هعلمها من الثلاث نواحي دول. وبالنسبة بقى للأربع جيوب اللي أنا قصة منهم سنتي من اليمين ومن الشمال، دي هعلمها من الحروف بس زي ما احنا شايفين، لأن الأجزاء دي بس هي اللي هتتخيط. هبدأ بقى أجيب الشوكة اللي هي الأربع سنون، وهبتدي بقى أخرم كل الدوران اللي أنا علمته. طبعا الشوكة لازم أمشي بيها على الخط مظبوط، ما تجيش مني ولا يمين ولا شمال، علشان الخياطة تطلع معايا مظبوطة. هكمل بقى تخريم الجزء ده كله وارجع لكم تاني. كده زي ما احنا شايفين انا خرمت كده الدوران كله. والجيب اللي هو 8 في 8 هخرم بس الجنبين دول. والجيب التاني هخرمه برضو بنفس الطريقة من الجنبين دول. هوضح لكم دلوقتي الاجزاء اللي انا خرمتها في كل قطعة. القطعة الكبيرة اللي هي 20 في 10 دي انا خرمت الاربع نواحي، والجيبين اللي هم 8 في 8 خرمت بس الجنبين دول. وبالنسبة للجيبين اللي هو مقاسهم 10 في 6 انا خرمت الثلاث جوانب اللي انا بشاور عليها دلوقتي. وبالنسبة بقى للاربع جيوب اللي انا شلت منهم السنتي من اليمين والشمال، انا بس خرمت الطروف اللي احنا شايفينها دي. دلوقتي تعالوا بقى نشوف هنجمع ازاي الاجزاء بتاعة المحفظة. الجيبين اللي هم مقاسهم 8 في 8 هيبقوا في المحفظة من جوه زي ما احنا شايفين. والجيب اللي هو مقاسه 10 في 6 ده هيبقى من بره. الجيبين اللي انا قطعهم من الجناب هم اللي هيبقوا من تحت. كده انا هركب 3 جيوب في كل ناحية. هركب كده ال3 جيوب الناحية دي، وهركب ال3 جيوب التانيين الناحية التانية. يا رب يكون كده تركيب الجيوب واضح، وهتبان اكتر دلوقتي واحنا بنقفلها مع بعض. هبتدي بقى اجيب قطعة الجلد الكبيرة اللي هي مقاسها 20 في 10، وهبتدي اجيب الخيط وهقيس الدوران بتاع المحفظة كله زي ما احنا شايفين. والمقاس اللي انا قيسته ده بضربه في 3 عشان يكمل معايا خياطة المحفظة لاخرها. زي ما احنا شايفين انا بخيط بالابرتين. يا ريت بقى نركز وناخد بالنا بالظبط من طريقة الخياطة وازاي ركبنا كل قطعة. زي ما احنا شايفين هبتدي بقى اثبت الجيب الاولاني. وبعد كده هبتدي اجيب الجيب التاني وهثبته.
زي ما احنا شايفين دول الجيبين اللي انا قصاهم من الجناب سنتي من كل ناحية. والجيب اللي انا مش قصاه ده هو ده اللي بيتركب اخر حاجة، علشان هو اللي بيبقى على الوش. طبعا انا عشان اظبط الجيوب على قطعة الجلد الكبيرة اللي هي مقاسها 20 في 10 دي، انا بعد الخروم، بعد الخروم بتاعة الجلدة الكبيرة، وبعد الخروم بتاعة الجيوب اللي انا هركبها، علشان الجيوب تركب معايا في مكانها الصح. بعد ما ركبت الجنب الاولاني هبتدي بقى اركب الجيب اللي جوه عشان هيتخيط معايا دلوقتي مع الطبقتين اللي انا بخيطهم. طبعا انت لو فهمتي معايا فكرة المحفظة ومكان كل جيب وعددهم هتعرفي تركبيهم ازاي. يعني حتى لو انت بدأتي خياطة مش من نص المحفظة زي انا ما بدأتي من اي طرف من المحفظة، هتعرفي ازاي تثبتيهم صح. وزي ما قلنا من شوية ان الجيوب اللي انا قصيت منها سنتي من كل ناحية دي، انا كان ممكن اسيبها كاملة بس هلاقي نفسي بخيط طبقات كتير قوي فوق بعض. لا، انا عايزة اخيط مثلا طبقتين او 3 طبقات فوق بعض. في الحالة دي بعمل ايه؟ بقص السنتي ده من اليمين ومن الشمال من الجيوب اللي جوه او من الجيوب الداخلية. ده بيخليني لما اجي اخيط الحروف ما خيطش مثلا 6 طبقات جلد مع بعض او 4 طبقات مع بعض. لا، يعني ده مش صح. المفروض ان انت بتقللي عدد الطبقات على قد ما بتقدري. وطبعا زي ما قلنا في الاول خالص، انا قص الجلد بتاعي لو انا ايدي مظبوطه في القص، برجل العلام بمشي صح على حرف الجلد، ما باجيش يمين ولا شمال. الشوكه اللي بخرم بيها بمشي بيها على الخط اللي انا عملته دوت مظبوط برضو، ما باجيش يمين ولا شمال. كل ده بيديني النتيجه النهائيه للخياطه مظبوطه، ما فيهاش اي مشكله خالص. يعني بتحسي ان انتي الخياطه بتاعتك زي خياطه المكنه بالظبط، ما بتحاولش ولا يمين ولا شمال، ماشيه في خط مستقيم. زي ما احنا شايفين احنا كده خلاص خيطنا ال3 جيوب الاولانيين، ودول ال3 جيوب التانيين اللي هيتخيطوا من بره، والجيب كمان اللي هيتخيط من جوه. هخيط بقى الجزء ده كله وارجع لكم تاني. كده زي ما احنا شايفين انا ثبت كده الجيوب بتاعه المحفظه كلها اللي جوه واللي بره. هعمل هنا بقى خرمين عشان الكبسونه. هجيب بقى السنبك الفردي عشان التخريم. طبعا انا المكان بتاع الخروم ده يعني بنقيسه بحيث ان الخرم ده والخرم ده يبقوا في نفس المكان، عشان لما اجي اقفل المحفظه تطلع مظبوطه معايا. دي الكبسونه اللي احنا هنركبها مع بعض دلوقتي، دي اسمها الكبسونه السوسته. بتكون عباره عن 4 اجزاء. هناخد اول جزئين منهم دول اللي هما بيركبوا مع بعض. الجزء ده زي ما احنا شايفينه اللي هو عامل زي العمود ده اللي هيركب من جوه في الجيب من جوه او في ظهر الجلد. والجزء التاني ده هيركب على وش الجلد. زي ما احنا شايفين ده السنبك اللي انا بدق بيه الجزئين دول. كده خلاص انا دقيت الجزئين الاولانيين. دول بقى الجزئين التانيين اللي هركبهم مع بعض. ده الجزء اللي هيركب في ظهر الجلد.
والجزء ده هركبه على وش الجلد. ده السنبك التاني بتاع القطعتين دول، لان كل قطعتين ليهم سنبك مختلف. هدق برضو كده دقيقتين جامدين كده. خلاص احنا ركبنا الكبسونة، سهلة ما فيهاش اي مشكلة. وهتلاقوا دلوقتي على الشاشة من فوق هيظهر لكم لينك عن طريقة تركيب الكبسونة السوسته، تقدروا ترجعوا له وهتعرفوا ازاي بنركبها بالظبط. وبكده نكون خلصنا المحفظة. زي ما احنا شايفين المحفظة سهلة وشيك، وفي نفس الوقت شكلها يعني مختلف ومش تقليدية. لو الشرح عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة علشان يوصلكم كل جديد. ولو عندكم اي سؤال سيبوهولي في الكومنتات وهرد عليكم، واستنوني في فيديوهات اقوى بإذن الله.